والو. اسمع ابو تفريقه، دوك انا ما نتمنيكو بعضنا ما والو. نقول لك حاجه، اشو هي منيح. قلت ارفع راسك يابا، انا رافعين. عنقر طربوشك يابا، اني معنقر. رحت تخطب طرشوك بالحجر. واش قلت لهم؟ واش قلت لهم؟ وانت ابو تفريقه، واش قلت لهم؟ قلت لهم حجره من مواطن جزائري تعتبر تفاحه. كاين ولا ما كاين؟ وانا سب ما سب ما عنده ما يديه، تعتبر تزوج بس. Réclamation. ما يضيع. والله يا بوتفليقه غير مخي تناك ولا marqua erreur. نقول لك كيفاه marqua erreur. تعس المرأة ينيكو الخدمة، تعس الخدمة ينيكو المرأة، تعسهم في زوج ينيكو ال portable. عاسيناهم مكل، عاسيناهم مكل. إن كنا طفل في عمره 6 سنين، ذبحوه وهربوا، واحد ما شاف. ابو تفريقه شوف نيك ربي، شوف تصور كاع زطله وكل يشوفوك تذبح طفل، واحد ما شاف. نقول لك ابو تفريقه واش دير؟ نقول لك ابو تفريقه، اي مواطن جزائري تلقاه يسطر ولا يسكر، اشري له جولف وزوج زبو، دوك يولي يصلي في الصف الاول. D'accord؟ لا زوجنا الزبيه. انتخب بوتفليقه رئيس جمهورية الجزائر، انتخبنا عليك، عهده تجيب عهده. هي ما تمنيش بينا. نقول لك يا سيدي الرئيس، نقول لك يا سيدي عبد العزيز بوتفليقه، انا نقول لك سيدي، انت عارف قدرك. شوف بوتفليقه، انت عندك بطاقة تعريف جزائري، وانا ماضي عبد السلام جزائري الجنسيه، مواطن صالح وموهوب، عندي بطاقة تعريف جزائري. ولا رئيس جمهورية الجزائر يا بوتفليقه، حاورني في التلفزة الجزائرية على المباشر باللغة العربية فصحى، ولو كان سب مانيش راجل. D'accord؟ ندير معاك l'interview كيفاه هربت لسويسرا، كيفاه دخلت للجزائر. انتهى البث. Opération terminée. كاين ولا ما كاينش؟ نقول لك يا عبد العزيز بوتفليقه، ولا ما نقولكش، انت مشيت للدولة السويسريه عشت فيها باسم الدولة الجزائريه، انا عشت في الجزائر اهانه والشتم ورخص، بصح عشت في سويسرا حراق، ni passeport ni درهم. تعرف ابو تفليقه ما تعرفش؟ ما تحترمنيش انا، احترم الحرقة تاعي اللي حرقتها. انا في l'âge 18 في المانيا عندي مراة ودار وقرعه Ricard وكرتوشه دولار. انت l'âge 25 وزير الخارجية ما تعرفش تحكم الرئاسة بعد ما مات بومدين. مثلا ولاد القحابي تمنيكو بينا، باعوا لنا سكارة دقيق معاها فاس في القالوري، خرجونا كرف منيك ربي. شوف انا معاق ذهنيا بصح زبي صحيح جسديا. Coupé. Coupé.